السلام عليكم يا اغلى مشتركات على قلبي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. قبل ما نبداو الفيديو تاع اليوم صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. صحة رمضانكم وصحة فطوركم وصحة سحوركم، ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم، ان شاء الله تكونوا صمتوا كامل بخير يا ربي. الفيديو تاع اليوم حبيت نشارك معاكم روتيني واش درت هذاك النهار، لان في l'anniversaire تاع خويا. هذا الروتين درتو le 8 افريل، كانت l'anniversaire تاع خويا. نقول له bon anniversaire، كل عام وانت بخير وعقبال 100 سنة ان شاء الله يا ربي. ربي يخليك لينا ويحفظك لينا وربي يطول في عمرك ان شاء الله. كما قلت لكم لهنا روتيني في الكوزينة واش حضرت les tartelettes fraises، حضرت الحوت في ال four، حضرت ال flan caramel. المهم حبيت نشارك معكم وصفات تستفادوا منهم ان شاء الله يا ربي. ما تنسوش اشتراك و j'aime وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. لان راح نبداو في الحوت بعد ما غسلته ونقيته مليح، راح نتبلو. درت له المعدنوس، درت له القارص، ودرت له la moutarde، درت له الثوم، درت له التوابل، درت له كركم، الزنجبيل، الكمون، فلفل الكحل والثوم مرحي. هذا ما كاوش درت له التوابل، ودرت له حوالي 2 مغارف كبار زيت وخلطته مليح. حنا حنديرو في ال four البنات، جا بزاف بنين وبهذه التتبيله جا خفيف. من لهنا ملحت شوية وخليته لهنا يشرب هذوك التوابل تاعو. ماذا بيكم الحوت ولا تبلوه زعما نص ساعة ولا خلوه يشرب هذيك التتبيله تاعو. انا حنديرو بالبطاطا. في البطاطا درت في ال plat تاعي، درت الزيت، درت البطاطا، درت معدنوس، موطارد، ونفس التوابل اللي درتهم في الحوت راح نتبل بيهم البطاطا. وستفت هذيك البطاطا تاعي كامل كما راكم تشوفوا في الفيديو، ومن بعد درت فوقها البصل، ومن بعد حطيت هذاك الحوت تاعي. لهنايا كيما قلت لكم بطاطا تبلتها بنفس التوابل اللي درتها في الحوت، انا ذكرتها من قبل. ستفت كامل هذاك الحوت في ال plat تاعي كيما راكم تشوفوا. هذا الحوت مشريناه ما هو كبير ما هو صغير، يعني متوسط. ومن بعد كنت مقطعه حبه طوماطيش شرائح، درتها لهم من الفوق مع شرائح القارص. كي تقولوا الحوت قولوا قارص. ولا هنايا كنت هذاك اللي خلطت فيها الحوت درت له شوية ماء، حوالي نص كاس ماء، ودرت له شوية ماء، وبعد ما درت له رشه معدنوس، وغلقته بال papier cuisson و papier aluminium. دخلته ال four على درجه 200 درجه حتى كي تشوفوا الحوت تاعكم طاب. لهنايا راني ندير في البوراك. لهنا درت البوراك تاع البطاطا. البطاطا عادي طيبتها وفورتها وبدلت لها الزيتون، معدنوس، البصل، فرماج، تبلتها ملح وفلفل الكحل، شوية كركم. المهم بطاطا كل واحد كيفاش يحب يعطل البطاطا تاعو. انا حنديرها بطاطا بالفرماج. البنات هذو الديول تاع ماشي تاع الفابريكا اللي يخدموهم، شريناهم خطره وجاونا بزاف بزاف بنان، عاودنا نشروهم، رانا نشرو غير منهم. خم تاع الفابريكا البنات يقعدوا مقرمشين، وتاع كي يبردوا même كي يبردوا يقعدوا مقرمشين، ما يطراوش كيما تاع الفابريكا. هذو الديول ما شاء الله البنات، شرينا منهم الخطرة وزدنا شرينا منهم، ورانا نشرو غير من هذو الديول، يعني تاع الفابريكا ما ناش نشرو منهم. قلت لكم même في الطياب تاعهم حلوين بنان، يقعدوا مقرمشين. لهنا كما كنت تشوفوني كملت الديول تاعي كامل بطاطا وفرماج، راني ستفتو كامل وغطيته حتى كي يلحق المغرب. كي يبقى لواحد المغرب 10 دقائق ولا نقليه بيقعد لنا الديول بوراك سخون. لهنا جيت نحضر ال flan تاعي تاع الكراميل اللي كيما شفتوه في البواطه. لهنا في هذو les moules البنات اللي خرجوا العام اللي فات، درت الكراميل من تحت، درت ريت الحليب، ودرت sachet تاع flan caramel، ودرت لها مغرفه ماشي معمره كبيرة بصح ماشي معمره مايزينا. ولا انا اللي حاب يزيد السكر يزيد السكر البنات، انا ما نحبش حاجة حلوة بزاف، يعني نحبها معتدلة في السكر، ما زدتلاش السكر، خليت غير السكر تاع ال flan. عمرت كامل هذوك سميهم les moules تاوعي ماشي les moules. نقولهم les verrines البنات، هذو les verrines تاعي عمرتهم كامل وغلقتهم وخليتهم يبردوا. لهنايا راني ندير في tarte fraise البنات، درت الاخر ال fond de tarte وبعد ندير كريمة ال pâtissière. البنات انا حاطه هذا الفيديو بالتفاصيل، راني حطاتو في فيديو وحده. ان شاء الله مور هذا الفيديو نحط tarte fraise ولا نحط tarte fraise نحط هذا الفيديو، مانيش عارفه. المهم ال tarte fraise راني حطيتها بالتفصيل في فيديو وحده، ان شاء الله نحطه لكم هذاك الفيديو. انا درت normal عجينه sucrée، pâte sucrée درت، ودرت كريمة ال pâtissière، ومن بعد خدمت كريمة diplomate وعمرت هذيك الكريمة في هذيك ال tarte اللي خدمتها وزينتها من الفوق بال fraise. يا البنات جات بزاف بزاف بنينه هذه tarte fraise. ان شاء الله نحط لكم الفيديو تاعها. هنايا بعد ما نشوف لي هذاك ال flan كامل، جيت نقلبو هكا في التباسه وندير له تزيين بسيط. كانت عندي حبيبه تاع fraise درتهم لهم، قلت لكم هذا ال flan جا بزاف بزاف بنين. ومن بعد انا حضرت راني فيها صغت خويا، قلت لكم هذا النهار كان عيد ميلاد تاع خويا، نقول له bon anniversaire، كل عام وهو بخير. شوف كيفاش جا هذاك ال flan، تحسبوه جا هذاك crème dessert اللي نشروه من برا، جا روعة روعة وجا ثاني بزاف بزاف بنين. درتو ذوق الكراميل. شوفوا لهنا درتلو، قلت لكم درتلو تزيين بسيط غير بحبيبات fraise. هذا ما كان، نتوما تقدروا ديروا له بالفاكهه. بعد لهنا ما كملت ال flan درتو في التباسه. لهنا جيت نوجد الطابله تاع السهرة، كانوا عندي شوية مكسرات وكامل حطيتهم كما راكم تشوفوا في الفيديو. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ما تنسوش اشتراك وال j'aime وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. والبنات قلت لكم تدخلوا عندي التيك توك، راني نحط تقريبا كل يوم وني نحط الوصفة في نهارها، يعني الوصفة نديرها عشية نحطها هذاك الوقت، يعني ما نطولش. تابعوني في التيك توك cuisine منال، الرابط الوصفة راه في صندوق الوصف. ها ولا هنا ذاك الحوت بعد ما خرجته من ال four قدمته بالروز البسمتي. كانت لي عندي انا الروز بسمتي، درته غير بالملح غليته في الملح والماء وشوية فلفل كحل، هذا ما كان. انا هذاك الحوت قدمته بالروز وهذاك البوراك بعد ما قليته كامل. شاهدكم في الجنة ان شاء الله. ان شاء الله يعجبكم الروتيني تاع اليوم، روتين يعني فيه بزاف وصفات وفيه بزاف افكار. هذا هي السهرة تاعنا، طاولة السهرة تراني فاصلة خويا. هذا واش قدرت نديرلو، درتلو tarte fraises، بصح البنات جات بزاف بزاف بنينه. هذه la tarte كملت في نهارها، يعني ما قعدتش، من كثر جات بنينه ما قعدتش. درنا هكا l'anniversaire الاجواء. يعجبكم الفيديو يا ربي، نقول لكم صحة سحوركم وصحة فطوركم، وان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا، وربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله يا ربي. كما قلت لكم هذه طاولة تاع السهرة تاع ذاك النهار. شوفوا كل انا وجدت، حطيت tarte fraise، حطيت flan، حطيت هذوك المكسرات، حطيت شوية شوكولا، ونعمه دايما ان شاء الله ربي ينعم علينا وعليكم ان شاء الله. هذاك انا ما طيبتش لاتاي، حطينا غير الشربات برك خاطش الماكلة، وكمان ما حبيتش ندير لاتاي، حبيت ندير حاجة خفيفة، حطيت الشربات. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم. وفي الاخير نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم، دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة.